السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم اجي ترتاح. هذا الفيديو كيف بحال الفيديوهات الفايتين غنهضر عاوتاني على مواضيع متفرقة من كل حدب ونصب. نفيريفيو هذا الخير واش كيتسجل، donc غادي مزيان. donc مرحبا بكم مرة اخرى. الفيديو اللي قبل كان لاق الاعجاب ديال بزاف ديال الناس، عجبهم الفيديو وارتأيت انني ندير فيديو اخر عاوتاني اليوم، ندردشو فيه شوية ونضحكو شوية ونبقشو شوية ونفكرو ونشوف العمق ونتفلسفو شوية كذلك، ونكتشفو بعض الاستفادة لتصوير انفسنا مثلا. ولا احذر من الغرور، اول حاجة غنبدا بها هنا احذر من الغرور. هاد الغرور صفة من الصفات اللي كنا هضرنا عليهم المرة الفايته، هو غرور حتى هو صفة كتكون في الذات الانسانية. كنتغر الدري مثلا كيجيب في الفرض 20، المرة الثانية جاب 20، المرة الثالثة جاب 20، صافي هو التغر. واحد شوية الا تصاب بالغرور اش كيوقع؟ ما كيبقاش يقرا، ما كيبقاش يديها في القراية، من تما كتجي التهويده. ولا شي رجل اعمال مثلا دار un chiffre d'affaires كبير وشوية تغر بداك ال chiffre وهو يعطيها للملاهي ومشى للطريق الفساد الله يستر، ولا مشى صافي خربق حياته. واحد شوية غيلقى راسو zéro ولا تحت الصفر بكريديات غارق، الله يجعل السلامة. الغرور واحد شي حاجة اللي خطيرة بزاف. انا معكم نجيبو شيما باش نقادو شي كاس ديال السلطان عاوتاني، اصالات الشاي نديروهم لي شهر فابور. c'est bien، ها هو الكاس ديالنا، غنتسناوه يتقاد على خاطرو مزيان. donc قلنا الغرور شي حاجة قاتله، حاجة مدمرة للانسان سواء الصغير ولا الكبير. شي يقدر يتغر عاوتاني، شي تاج يتغر بالخدمة ديالو، يتغر بالخدمة ديالو واللي عاطيه للنعاس وشوية الخدمة يلقاها مشات، ولا شي مشروع نفس الشيء يتغر انه وصل لشي لواحد العمل جبار في المشروع ديالو، يتغر بلي راه دار شي ارقام قياسية وشوية يمشي يتكاسل مثلا، ولا يبغي يدير شي يتغر واللي باغي يدير شي حاجة خارقة للعادة وما تصدقش ليه ويخسر ليه سميتو مثلا. المهم الغرور عنده بزاف ديال الطرقان باش كيوصل للذات الانسان. donc ديما تجديد ديك النية، ملي كنوصل لشي حاجة كنقول attention ما نتغرش، واخا الايغو كيطلع ولكن نقسم بيناتهم، الايغو بوحدو يطلع الايغو نفتخر براسي باش نبغي ذاتي ونبغي راسي ونفتخر براسي بداك الانجازات اللي وصلت ليها انا وراسي، نفتخر بهم مزيان، وفي نفس الوقت ما نتغرش، نكالمي la balle بشوية عليا، نرزن مع راسي باش ما نديرش des fautes. c'est bien مزيان. التطور والتعلم الذاتي، التطور والتعلم الذاتي في صمت. اغلبية ديال الناس اللي دايرين ارقام خيالية، نهضروا على بيل غيتس مثلا، نهضروا على مارك زوكربيرغ، نهضروا على ايلون ماسك، الحياة ديالهم في الصغر كتكون استثنائية وكيكونوا خدموا في صمت حتى لواحد النهار داروا boom، تعرف فيسبوك، تعرف مايكروسوفت، ايلون ماسك حتى هو بهذا العجب ديالو تسلا، وما عرفت كاع القمر، ما عرفت كاع فين باغي يوصل داكشي، ما كان العلم ديالي انا ما وصلش لداكشي، كنقرا فيه شوية وكنرجع للور لان عارف داكشي نبقى ماشي نتعمق فيه، نبقى نبحث ايلون ماسك الفضاء كيفاش وكذا، راه يطير ليا الفريخ. اللهم نشوف غير شوية داكشي اللي كدوز لينا هسبريس في الاخبار نتكافى به مع راسي. لا سي بركة. ضع انجازاتك تتحدث عنك. ديما اخي اختي صديقي صديقتي زميلي زميلتي، دع انجازاتك تتحدث عنك في صمت. انت خدام في صمت، ملي كدير انجاز كيهضر بوحدو، انت ما كتهضرش كاع، داكشي اللي حققتي هو اللي كيهضر. صافي مزيان. بحال شي واحد كيضحكوا عليه صحابو كيقرا في الباك، دياش فيهم. كيقولوا عليك معقد، ولا يقولوا عليك كذا، ولا يقولوا عليك sciences maths. Sciences maths راه هي équivalent ديال معقد، ولا يقول لك شي حاجة بحال هكا. ما دياش فيهم، ضرب شي note مزيانه، سير لشي école مزيانه، دير المستقبل ديالك، وها انت ديك الساعة هضرتي. تلاقاو في راس الدرب ديك الساعه، وكل واحد اش غيقول الاخر. ايوا شتي، الكسل كيجيب الاحباط، كيجيب. خدم على راسك، يلا يلا يلا، ما تبكيش. استسمح استسمح، ولا كاع لا استسمح انت كاع، مالك اش فيها كاع. Donc مزيان. الرياضة جد مهمه، الرياضة يا سلام سليم، يا سلام سليم. تيزني تاكلو 8 زيك صباح القهوات، 8 زيك صباح اكلو، يا سلام سليم، يا سلام سليم. المهم الرياضة جد مهمه، الرياضة جد مهمه، الرياضة جد مهمه، جد مهمه. كتخلي العمود الفقري مقاد، تخلي الدورة الدموية ناشطه. ديك الوقيته فاش كتكون كتريني، واخا يكون غير المشي، كتكون كتريني، كتكون focusé، مركز على الايقاع ديالك، مركز على حاجة مهمه، تركز على السفل. ديما نستنشق، شهيق بالمناخر، بالانف، زفير بالفم. هذه هي الوضعية الصحيحة في الرياضات بزاف، في المشي والجري، ديما الشهيق بالانف والزفير بالفم، باش تقدر تضرب مسافة طويلة في داك ال sport ديالك ولا ديك العملية الرياضية ديالك. مزيان. كاين المشي، الجري، ركوب الدراجه، السباحه، ركوب الخيل، ركوب الامواج، كاع هادو، الفروسيه، كاع هادو رياضات، كاع هادو رياضات رياضات. المهم احنا الجولف، ولكن هذا الشيء هادو كلها حنا هادو مزيانين، جري، السباحه. انا عزيز نتمشى، عزيز نجري. العومان ما عدا ترد بال من البحر، العومان des piscines، piscine الا كان نقي راه زوين، البحر الا كان طايح مزيان، الجاري زوين، الجرا، الجرا شي حاجة زوينه، السوفل وتستنشق الهواء surtout الصباح، واخا الصباح كيجيك ثقيل، كيجيك ثقيل تجري الصباح، ولكن زوين زوين الصباح. لما لا مرة مرة يدير الواحد مرة مرة يجري الصباح، واحد شوية يقدر يلقى راسو كيجري الصباحات ولا ما تعرف. نتمناو. انا مازال كنلقى مشكل في هاد الجري في الصباح، كنجري عشية بزاف، الجري ديال الصباح كنجري مرة في 15 يوم، كتلقاني جريت فيها مرة واحدة في الصباح، ولا مرة في الشهر مرة واحدة في الصباح. Donc مازال ثقيل في هاد الصباح. Donc على اين مزيان، ماشي مشكل. ركوب الدراجة خصوصا في حصة الرياضية، السباحة، ال féminisme، ال féministe، ال féminisme، ال féministe، اش هو، اش هو هذا، اش كدير انت تما؟ قصة الكار، هذه واحد القصة الخوت واقعية وقعت لي في العام فايت، العام فايت ولا العام فايت، يا اما عام يا اما عامين. المهم كنت غادي جاي في الكار، غادي ولا جاي ما عقلتش، المهم غادي ولا جاي تيزنيت، لا اش من تيزنيت، اكادير، اكادير مراكش، لا كنت غادي مراكش اكادير، مراكش نزكان، يا ربي تسمح ليا. ايوا واللور ديالي ركبوا جوج بنات ديال نقول لك وحده عندها ديك 40، وحده تكون عندها ديك 36 37 بحال هكاك، نقول مراوات نقول بنات ماشي مشكل. واحد شوية ما بينا ما علينا، غادي الكار زيد زيد ربع ساعة نص ساعة، واحد شوية وحده فيهم ديك اللي راكبه على برا صونات على شي وحده وصاتها على البنية تعطيها شي حاجة وما تعطيهاش شي حاجة، بحكم راه مازال صغيرة بنيتها، البنت بنتها. حتى سالات التليفون وانا معانا قدامهم direct، يعني راه كيهضروا ليا فودني انا، حتى الا بغيت الناس راه ما خلاونيش الناس، راه ما يمكنش تنعس كاع، وديك الهضرة بزاف، ولكن استفدت منها. سمعت طلقت ودني كتقول ليها عندك بنيه خصك تعطيها هادي، بداو الهضرة غير بحال هكا، تعطيها هادي ما تعطيهاش هادي، شحال عندها في العمر، كذا كذا، الراجل فين كاين، كذا كذا. واحد شوية وصلوا قالت لي انا واقفة على الطلاق مع الراجل. ها. هنا فين غنات ام كلثوم. سمعت انا ديك واقفة على الطلاق مع الراجل، يلاه طلقت ودني مزيان. شوف اش طرا. وانا اختنا اللي كانت جالسة حداها حرايفيه، حتى انا مطلقه، ها اش خصك ديري، بغيتي نعطيك شي محامي راه نعطيك. قالت لي لا راه دايرة محامي. قالت لي بغيتي ها خصك ديري هادي وديري هادي وديري هادي. وليت كنسمع تما شي حوايج في القانون والله ما بقيت عاقل عليهم، لان ما كنفهم انا في داكشي بزاف. واخا ما نجهل القانون فالقانون يحمي المغفلين، ولكن بديت كنسمع تما الجناية كذا كذا مسطرة، ما عرفتش شحال ديال لي مور، شحال ديال سميتو ديال المحكمة داكشي. المهم السيدة طلعت كتوريها اش دير، كيفاش دير، كيفاش باش ما تصياد، كيفاش باش تدي معاها شي حاجة. دابا عندها بنيه ولا ما عرفت، بنيه يعني راه غتربح، راه كذا راه كذا. وشوف انت، شوف انت دير الخير ولد الناس ويداز وينوض الصباح ويجيب الناس ما ياكلو، يجيب للدار. اش كتسمى هذيك القضية ب l'anglais؟ provider، ال provider ديال الدار، يبروفايدي عليها ويجيب اللي خصات ما يخصصش. وفي الاخر اش على غريزة الامومة تحققات غريزة الامومة، وهذاك ولد الناس يمشي في حاله يعاود لراسو. حتى هو راه عنده قلب، حتى هو راه عنده كبده، عنده مالنا حنا مشاش بغينا نقصيهم. لا بصح راه عنده قلب وعنده كبده وعنده كيبغي حتى هو، وداك الدري غيشوف فيه ديك الحنان ديال الدري حتى هو اللي غيضيع. ويلي ويلي ويلي. بدل انا كنت كنتسنى، والله الا كنت كنتسنى ديك الساعة، كنتسنى تقول ليها لا ورجعي لراجلك وهادشي نعلو الشيطان وكيوقعوا الاخطاء، الاغلاط كيوقعوا. شوفوا دابا هاد البنية هادي بغات تضيع. هذا هو اللي هذا هو المظنون، هذا هو اللي خص يكون في الاصل. ايوا لا اله الا الله. قال لك الطلاق هو ابغض الحلال عند الله. donc ابغض الحلال عند الله يعني الى كاع جميع سميتو السبل ما بقاتش باغا تسميتو، عاد تسميتو، حيتاش الا سميتو وانت مازال سميتو راه غادي تسميتو. donc يعني مشكل. وهذا الشيء كيقولوا لينا الناس اللي خدامين في العدل ولا خدامين في سميتو ولا غير في الكتابة ديالهم، اللي كيكتبوا للمحامين ولا اللي كيكتبوا العقود ولا غير اللي كاتب عمومي، كيقول لك اودي راه وحتى الاحصائيات نيت اللي شفنا، الاحصائيات اللي كتخرج راه الطلاق بعد 3 شهور الاولى، بعد 6 شهور الاولى، في العام الاول راه خيالي بزاف. اي والله يستر، الله يستر العاقبة بخير وعلى خير. كنهضروا في هذا الشيء واخا حنا مازال خاوي. التوازن في الحياة الزوجية. donc هنا دابا من شوية التوازن في الحياة الزوجية. كتعيشوا جوج الناس، المهم في التخيل ديالي انا الامور كيعيشوا جوج الناس، يعني ملي تحس براسك راه كثرتي شوية على السيد كتطلق، هو عاوتاني ملي كيحس براسو شوية زاد كثر على فلانه كيزير عاوتاني نفس الشيء، كيجمع زعما كيجمع. هي الا كثرات عليه كتجمع عاوتاني راسها شوية، حتى كيولي والحوار عاوتاني شنو كيعجبك شنو ما كيعجبكش، حصة. شفت شي دورات هكا ديال سميتو ديال الحياة الزوجية والعلاقات في اليوتيوب، كيقول لك لابد خصها تكون، حتى في واحد الكتاب قريتها يعرف وجهك الاخر نسيت الكاتب ديالو، قال لك خصها تكون على الاقل واحد الحصة ديال الحوار ديال من محددة، واحد ساعة د المكانة ولا ساعتين د المكانة كل اسبوع ولا كل 15 يوم على الاقل، على الاقل كل 15 يوم دار جلسه ديال الحوار في ساعة د المكانة، ولا شنو كيعجب الواحد شنو ما كيعجبوش، باش كيبقى داكشي اللي كيعجب الواحد كيكثر منه، وداكشي اللي ما كيعجبوش كينقص منه. الله يحاشمو. التوازن النفسي للعلاقة، وهذا الشيء حتى هو داخل التوازن النفسي. الرفض، انا المشكل ديالي دوك اللي بغيت ما بغاوني، دوك اللي بغيت ما بغاوني، ودوك اللي ما بغيت بغاوني. That's why I've been rejected to now. هادشي اللي عطا الله بلا ما تسولو مازال. البكالوريا لم تعد ذات قيمة كبيرة، حيت هادشي اللي كيقراو دابا التلاميذ. نشوفوا هذا الخير واش كيتسجل بعدا. لا مزيان، لا مزيان. الدقيقة 14. واحد الرشفه من شاي السلطان، الزنجبيل بالليمون والعسل. بسم الله. الله زوين، الله الا بوكوس مزيان. لم تعد ذات قيمة كبيرة. علاش؟ حيت دابا شحال من واحد عنده الباك، باك ب10 مثلا، باك ب11، وما كتبوصيش وما خدمتيش فهمتي، راه غتسوفري. عندك باك بشي نقطة كبيرة راه غتدفعها، خصك باك الا كان نقطة صغيرة خصك تمشي عاوتاني la fac ولا l'ISTA والدابز، يلاه كتبدا. اما الا كنتي ملونسي عندك شي باك بنقطة كبيرة مثلا وشي شعبه زوينة ونقطة كبيرة، راه ديك الساعة كتكون انت ملونسي déjà، يعني غتمشي غتخرج واحد شي مسار، غتكون انت déjà عندك واحد ال bagage، واحد ال bagage جايب معاك، واحد ال bagage جايبو معاك، غيخليك انك تونصا بسهولة. على قلت الله اكبر، رغم انها مهمة. donc هي كتبقى ما عندهاش قيمة كبيرة الا كانت la note ديالها طايحة وما خدم، وانت في الطبيعة ديالك ماشي دمار، tu bosses pas، tu es pas quelqu'un qui bosse، qui va tout droit dans le mur، كيدخل في الحيط، كتدخل فيها full forward، كتدخل نيشان full forward، نجيبها ولا نجيبها. ايام الخوالي حنا في البكالوريا كانت ايام زوينة، تذكروا الاصدقاء ديال البكالوريا مازال كنريحوا معاهم في القهوة لدابا. وكاين فيهم اللي غادر دول المهجر، يعني كاين اللي مشى l'Europe، كاين اللي مشى l'Amérique، كاين اللي مشى كلها فين يسر ليه الله. ايوا هذا ما كان اخوتي في الفيديو ديال اليوم، تهلاو في ريوسكم، abonnez، j'aime الفيديو كيف العادة، ومع السلامة.